étudiants, toujours dans le cadre des vidéos à distance. D'abord, غادي نخدم معكم أول فيديو في contrôle gestion ديال البروف مسيو مسعودي. d'accord. Bon, أول حاجة اللي خصكم تعرفوا هي لو بلان ديال notre cher professeur مسيو مسعودي كيخدم معكم l'analyse des écarts. d'accord. هاد الشابيتر الأولى هادي préétabli analyse des écarts. الشابيتر الأولى من بعد فاش كيساليها كيمشي للدوزيام شابيتر اللي هي جيستيون دو فونت. دونك فوالا، دونك هنايا جيستيون دي فونت، وهنا كيخدم معكم واحد 3 ميثود اللي هي لينيير و اكسبونونسييل، وكيخدم معكم حتى الكوفيسيون سيزوني. دونك ثلاثه ديال لي ميثود غنشوفوا كيفاش نعرفوا لي بريفيزيون ديال لي فونت ديالنا. وكتبقى اخر شابيتر كيخدمها معكم هي جيستيون دابروفيزيونمون. دونك فوالا هنايا جيستيون دي زابروفيزيونمون اخر شابيتر. هنا كنحاولوا اننا نشوفوا لا كادونس اوبتيمال اللي تقدر لا سوسيتي ديرهم، يعني لو نومبر دو كوموند اللي تقدر لا سوسيتي ديرهم في العام. وهنا البروف كيطلب منكم انكم تصاوبوا ليه واحد البودجي دابروفيزيونمون في لا ميثود كونستانت ولا في كوموند كونستانت. تري بيان، دونك نبقاو توجور في لو كادر ديال الشابيتر الاولى. دونك اللي خصكم تعرفوا سي كو مسيو مسعودي راه قال لكم هو ما حاطش الكور، يعني البوليكوب ماشي ديالو هذا، غير كنحييو واحد السيد اللي هو سميتو ابراهيم اكراد. هاد لا بيرسون هذا اللي كان بريسك في 2013 جو كخوا 2014 بيان سور كان كيحضر كيجلس لقدام وكان كيتبع شويه مع لي بروف، واي حاجه تكتبات في لا كلاس كيحاول ما يمكن انه هو يريديجي ويصاوب لي بي دي اف وكيبارطاجي مع لي زيتيديون ديال لا فاكولتي. دونك الشكر جزيل لداك السيد. دو جوت فاصون كيبقى هو نفس الكور اللي كيخدم نيت معكم البروف، يعني الا خدمتي غير على هذا راه لو ميم كور، راه نفسه. تري بيان، دونك اول حاجه غادي نشوفوه هو سي كو هنا البروف راه كيعطيكم واحد لانتروداكسيون جينيرال، كيهضر واحد شويه على هاد لو مو اللي هو لو كونترول. داكوغ. دونك نقدروا ريزوميو سولون Robert Anthony que le contrôle de gestion est un processus par lequel les dirigeants influencent les membres de l'organisation pour mettre en œuvre les stratégies de manière efficace et efficiente. La même chose اللي غادي تشوفوا معنا في l'explication من بعد، c'est que là كنخدموا حنا هاد الكونترول جيستيون pour mieux organiser, pour maîtriser les choses، باش نحاولوا ما امكن اننا تقريبا les objectifs qui sont déjà fixés par l'entreprise نقدروا نوصلوا ليهم. donc il faut toujours contrôler هذوك البروسيسوس ولا هذاك الديفلوبمون. بون هنا كيبقى توجور غير انتروداكسيون جينيرال، من بعد راه غادي نبارطاجي معكم لي كيسيون دو كور ديال مسيو مسعودي. بيان سور غنخدم معكم كيلكو زيكزامان ديال البروف. دونك لوبجيكتيف ديال هاد الكونترول جيستيون علاش بغيناها وعلاش غادي نقراوها. Donc l'objectif de contrôle de gestion est de maîtriser, piloter la performance. La maîtriser et la performance consiste à définir, formuler clairement les objectifs de la performance au niveau de l'entreprise et à déployer ces objectifs au niveau des services et départements de l'entreprise. راكم عارفين أي société, surtout les grandes sociétés، ضروري انهم كيحطوا لي زوبجيكتيف ديالهم كو سا سوا اكور تيرم ولا الون تيرم وكيخدموا عليهم باش ما تلقى راسك انت خدام غير هكاك. comprendre les relations de causalité entre les actions des différents responsables et la performance attendue. donc هنا غنهضروا على la question de coordination. من بعد كيخصو يدار الكونترول جيستيون باش نعرفوا شحال غادي نبيعوا، الا عرفنا شحال غادي نبيعوا غادي نعرفوا شحال غادي نشريو، الا عرفنا شحال غادي نشريو غادي نعرفوا شحال غادي نتجو اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك من بعد نعرفوا شحال غادي نوجدوا في ديكيسمون انكيسمون، نعرفوا شحال غادي نانفيستيو، نشوفوا لو كوتي دو فينانسمون فين غادي نجيبوا الفلوس. دونك بزاف ديال الحوايج. دونك خص تكون واحد لا كورديناسيون entre les responsables ديال l'entreprise. confronter au cours du temps les prévisions et les réalisations en cherchant ou bien on cherche à comprendre les causes des éventuels écarts. دونك من بعد ضروري l'entreprise من بعد كتولي كتخدم على لي بريفيزيون ديالها كو سا سوا اكور تيرم ولا الون تيرم. دونك اللي خصكم تفهموا وتميتريزيو مزيان
هو الشابيتر الاولى الشابيتر الثانيه الثالثه سيرتو هاد الشابيتر الاولى ديال اناليز دي زيكار. من بعد غادي نعطيكم كيلكو اسيس اللي كيكونوا في لي زيكزامان لا بليبار ديال لي زيتيديون ما كيكونوش عارفين ليهم. دونك اول شابيتر اللي هي اناليز دي زيكار. دونك لو كو بري ايتابلي اي اناليز دي زيكار. دونك هنا لو كو بري ايتابلي est un coût évalué intérieurement, soit pour faciliter certains traitements analytiques, soit pour permettre le contrôle de gestion par l'analyse des écarts. Un coût préétabli avec précision par une étude à la fois technique et économique et dit standard. Elle présente généralement le caractère d'une norme. Donc هنا اللي خصكم تعرفوا علاش غنحاول ما امكن اننا نخدموا هاد الشابيتر الاولى. الشابيتر الاولى كتحاول ما امكن تشوف ليا بين لو كوتي اللي هو تيوريك مع لو كوتي اللي هو ريال. يعني شحال كنا كنتوقعوا مثلا غادي نخسروا وشحال غيالمون خسرنا. سي بور سولا غادي نوليو كنهضروا على واحد لوكو. هاد لوكو هذا بري ايطالي، يعني شحال كنتي كتوقع ولا كنتي كتيفالوي قبل. بيان سور علاش غادي نديرو هذاك لوكو بري ايطابلي؟ سي تو سامبلومون بور فاسيليتي سيغتان تريتمون اناليتيك. نعطيكم غير سامبل اكزامبل. حنا مثلا دي فوا كتلقى دي فامي كيبغيو يديروا واحد لافيت ولا مارياج وكيهزو ورقه وستيلو كيبداو كيحسبوا شحال غيجينا شحال غيكلفنا في باغ اكزومبل في لي غوبا اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك يكون دي كالكول بريالابل بور فاسيليتي هذاك لو تريتمون. Donc voilà, ces définitions recouvrent une variété de méthodes de calcul du coût préétabli. Ainsi, on peut distinguer divers types de coûts préétablis, que ce soit coût moyen prévisionnel, coût budgété, coût standard. On a fait la différence بيناتهم بثلاثة. Donc, contrôle et analyse des écarts. À la fin de la période de calcul du coût de la comptabilité de gestion, les comptes analytiques, on constate le coût réel de la production de cette période. On procède alors. دونك هنا ملي كتكون انت ديجا خدمتي لا بارتي تيوريك كنتي كتحسب مثلا هاد لا طابل هادي باش غتقام عليك، يعني كنتي كتحسبها غير تيوريكمون كتقول مثلا لا برودكسيون دون طابل ولا دون يونيتي ولا ارتيكل نيسيسيت باغ اكزومبل واحد 50 درهم. دونك الطبله باش تقام عليا ولا واحد لاشيز باش يتقام عليا كيكلفني 50 درهم. هذا غير تيوريكمون، غير كنت كنقدر داكوغ، كنت كنقول غيالمون شحال تقامت عليا انا ديك الطبله. دونك هنا غادي نشوف لا ديفيرونس. دونك هذاك لا ديفيرونس هو اللي كيعطيني هو اللي كيعطيني ليكار. دونك هنا كما كتلاحظوا à la comparaison entre les coûts réels de la production réalisée point et le coût préétabli de cette même production réelle. هذه من بعد راه غادي نرجع ليها وغادي تفهموها مزيان شنو كتعني de même production réelle. L'essentiel c'est quoi un écart؟ شنو هو l'écart؟ هو الفرق بين داكشي اللي تحقق غيالمون مع داكشي اللي كنتي كتقول بري ايطابلي. مثلا انا كنت كنقول الطبله غتقام عليا ب 50 درهم دونك 50 درهم، مي غيالمون الطبله تقامت عليا ب 70 درهم. دونك 70 درهم ناقص 50 درهم جابت ليا بلس 20. دونك بلس 20 هذا سي ان ايكار. من بعد غنشوفوا واش فافورابل ولا ديفافورابل، واش مزيان ليك ولا ما مزيانش ليك. دونك توجور لا كومباريزون انتر لو كوتي اللي هو بري ايطابلي مع لو كوتي ريال. عندنا عاوتاني au calcul et analyse de l'écart entre ce coût réel et le coût préétabli. Voilà déjà دوينا على هذه القضيه هذه. Donc c'est quoi un écart؟ شنو هو l'écart؟ peut être défini d'une manière générale comme la différence entre une norme prédéterminée et un résultat constaté au niveau du coût. يعني نعطيكم un autre exemple. انا كنت كنقول عاوتاني الطبله غتقام عليا مثلا ب 50 درهم مي تقامت عليا غير ب 40 درهم. دونك هنا شنو خصني ندير؟ خصني نحاول ما امكن جو دو شيرشي على فين كاين المشكل مثلا ولا فين كاين لافونتاج. الا كنتي انت كتقول راه 50 درهم باش كتقام عليك هاد لا طابل هادي فينالمون تقامت ب 70 درهم، شنو هو البروبليم؟ واش لا ماتيير بروميير اللي مزيوده ولا لا مان دوفر اللي تزادت اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك توجور دو لو كادر دو كالكول. والله يخليكم ديما الفو سوفغاردي هاد لا ريلاسيون، ما تبقاوش تقلبوا. ليكار جلوبال هو لو كو ريال غيالمون شحال تحقق مع شحال كنتي كتوقع. دونك غنشوفوا هادشي في لي زابليكاسيون اللي كيعطيكم بروف في الكور. دونك سيبوندون un écart global est dû aux plusieurs facteurs. Pour connaître l'impact de chacun autre sur l'écart global, il faut procéder à la décomposition en plusieurs sous-écarts. دونك هنا نرجعوا للمساله اللي كنا كنقولوا قبيله. ملي كنا كنقولوا يا ودي راه هذيك لا طابل غتقام عليا انا ب 50 درهم، كنت كنتوقعها انا، يعني كنت كنقول مثلا غادي نعيط على واحد النجار
ولا واحد تكنيسيان عندنا في لا سوسيتي غنقول ليه بور فابريكي اون اونيتي اللي هي اون تابل شحال غيكلفني. دونك هو يجي غيقول لك خصنا 1 متر كاري ديال العود، خصونا شي حدايد نديروهم للرجلين، خصنا فوالا دي شوز اللي هما دو فينيسيون اكسيتيرا. دونك هو جا قال لي 50 درهم تقريبا باش تقام هذيك لا طابل. قلت لي داكور. مي ملي جينا لا رياليتي باش نصاوبوا ديك الطبله شحال لقينا 70 درهم باش مقيومه عليا انا الطبله. دونك هنا غيطرح لا كيستيون الاول ديالاش شنو هو المشكل. داكوغ كيما كتلاحظوا هنا الوغ بليزيور فاكتور اللي دخلوا. علاش عندي انا واحد 20 درهم زيد عليا؟ كنتي كتقول لي راه 50 درهم شويه ولا الطبله مقيومه ب 70 درهم. دونك هنا شنو خصنا نديرو؟ واحد غادي يجي غيقول لك لو بروبليم كاين مثلا في لا ماتيير بروميير. كنا كنقولوا باللي راه غادي نديرو غير 1 متر كاري في لا طابل، مي صدقنا في بريسك مترونس مثلا. كيما واحد غيقول لك ودي اييه كنا متر كاري وخلينا لا طابل في متر كاري، ولكن لو مونطون باش تقامت عندنا ديك الطبله يعني لوكو باش تشرات اللي هو لو بري داشا. الفورنيسور كنا معولين غادي يبيع لينا هذاك لو بوا اللي هو داك العود بواحد لو بري اللي هو بلو فيبل شويه زاد علينا، ولا المشكل كاين في الترونسبور. دونك حنا شنو خصنا نديرو؟ الفو ساناليزي هاد لوكو، خصنا اناليزيو هاد لوكو هذا فين كاين عندي المشكل. واش كاين عندي في لا ماتيير بروميير، واش كاين عندي في الخدامه في لا مان دوفر. الخدامه كنت كنتوقع غادي نعطيهم 10 دراهم الساعه، شويه صدقت عطيتهم 12 درهم. دونك بداو كيتزادوا عليا ليكو. ولا المشكل ما عنديش في لي شارج ديريكت. فين كاين عندي المشكل؟ عندي المشكل في لي شارج انديريكت يعني الترونسبور اللي كان مزيود عليا ولا اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هذا علاش حنا فاش كنبغيو نجيو ناناليزيو ليكار حنا قلنا قبيله شنو هو ليكار. ليكار هو لو كو ريال مع لو كو بري ايطابلي ولا ديفيرونس بين لي دو. دونك هنا كنرجعوا لهاد لو مو ديال لو كو. لو كو كيف ما ديجا قريتو في لا كونطابيلتي اناليتيك شنو هو لو كو؟ هو المجموع ديال لي شارج ديريكت اي لي شارج انديريكت. ناخذ كاكزومبل كنا كنحسبوا في كونطا اناليتيك لو كو داشا. شنو هو لو كو داشا؟ هو لو بري داشا بلس لي فري داشا. نعطيكم ان سامبل اكزومبل. مثلا كتكون ديجا انت خديتي باغ اكزومبل اون بياس، خديتي مثلا بونطالون ولا اون شوميز في السوق ب 150 درهم. فاش كيجي يسولك صاحبك كيقول لك بشحال باش خديتي هاد لا شوميز كتقول ليه 150 درهم. دونك هذا شنو هو؟ هذا لو بري داشا. ولكن انت لو ديبلاسمون باش كديبلاصا حتى للسوق وتما درتي لو كوتي تاعك اكسيتيرا اكسيتيرا دونك خسرتي 200 درهم. دونك هنا شنو كنقولوا لو كو داشا بشحال باش تقامت عليا انا داك لارتيكل اللي شريت راه مقيمه ب 200 درهم. شنو فيها؟ فيها 150 درهم هو لو بري داشا زائد لي فري داشا. دونك هنا توجور لو كو شنو فيه؟ لو بري داشا هو لي شارج ديريكت داكوغ، و لي شارج انديريكت هما دوك لي فري. يعني لو كو فيه لي شارج ديريكت وفيه لي شارج انديريكت. حنا لوبجيكتيف ديالنا شنو بغينا اناليزيو؟ ليكار. ولا بغيتي تاناليزي ليكار شوف لي المشكل فين كاين، يعني شوف لي لو كو. ولو كو فيه لي شارج ديريكت وفيه لي شارج انديريكت. هذا علاش كيما لاحظتوا هنا شنو قال لك البروف الا بغيتي تخدم وتاناليزي ليا هاد ليكار حاول ما امكن انك غير ديكومبوزي تفرق ليا هاد ليكار جلوبال اون سو زيكار، يعني دي زيكار اللي هما مختلفين. à savoir l'analyse s'effectue d'une manière différente suivant quel s'agit. واش écart على charge direct. شكون هما لي charge direct اللي كنتو كتقراو في كونطا اناليتيك؟ لا ماتيير بروميير او لا مان دوفر. وشكون هما لي شارج انديريكت اللي كنا كنقراو؟ هو سيكسيون اناليتيك. الا كنتو عقلتو اول حاجه كنا كنديرو في كونطا اناليتيك هو داك الطابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت، يعني هنا كنهضروا على سيكسيون اناليتيك. دونك البروف هنا شنو غادي يدير معاكم؟ غادي يجي اناليزي معاكم لي شارج ديريكت حتى يساليهم كما كتلاحظوا هنايا ها هما لي شارج ديريكت. فاش غيسالي من لي شارج ديريكت غادي يمشي لي شارج انديريكت تو سامبلومون. لي شارج ديريكت كما قلنا فيه لا ماتيير بروميير وفيه لا مان دوفر ديريكت. دونك هنا على بركه الله نبداو نشوفوا واش كاين عندنا المشكل في لي شارج ديريكت بلوتو واش في لا ماتيير بروميير ولا لا مان دوفر. فاش نحيدوا لي شارج ديريكت غادي ندوزو لاش لي شارج انديريكت، وبهذا كتكون ساليتي الشابيتر اللي هي الاولى. دونك نبداو analyse des écarts sur charge direct pour tout facteur de coût. حنا كنعرفوا مزيان que le coût ou bien l'écart شنو كيساوي le coût réel ناقص coût prétable. وشنو هو le coût réel؟ هو الكونتيتي ريال مضروبه في البري ريال.
يعني غيل شحال خسرتي مضروبه في البري اللي هو غيل. وشنو هو لو كو بري ايطابلي؟ هو الكونتيتي بري ايطابلي شحال كنتي كتوقع في الكونتيتي مضروبه في البري بري ايطابلي. وكما كتلاحظوا هنايا بارابور على برودكسيون غيال، هذه راه غادي نرجع ليها عاوتاني، هي اللي كنت شرحت لكم قبيله في الانتروداكسيون. هذه تنبغي نخدم معكم واحد التمرين دابا هنايا ونرجع ليها باش تفهموها مزيان. دونك l'écart peut donc être expliqué des variations de quantité et des variations de prix. يعني حنا دابا المشكل اللي كاين عندنا في l'écart كما ديجا قلت لكم قبيله، كاين واحد اللي غادي يقول لك اودي راه المشكل عندنا في الكونتيتي، كنا كنقولوا متر صدقنا في متر ونص. كاين واحد غايقول لك اودي لا حنا ما عندناش مشكل في الكونتيتي بقات متر، ولكن المشكل كاين عندنا في البري. البري ديال لاشا د لا ماتيير بروميير غتزاد، حنا كنا متوقعين غنشريو العود ب 10 دراهم صدقنا شرينا ب 13 درهم. دونك هنا توجور كيكون لي سوا الكونتيتي سوا البري. دونك ان ايكار بوزيتيف الا كان لو كو ريال كبر من لو كو بري ايطابلي، دونك في هذه الحاله غادي فافورابل. ونرجعوا دابا لهنايا، الا كان لو كو ريال سيبيريور لو كو بري ايطابلي، يعني كما ديجا قلنا قبيله 70 درهم غيلمو باش تقامت عليك الطبله وانت كنتي كتوقع 50 درهم. دونك 70 درهم ناقص 50 درهم شنو غادي يعطيك؟ غيعطيك بلوس، يعني غادي يعطيك بلوس 20. بلوس 20 ديفافورابل، ما خدامش لينا. علاش؟ لان حنا كنا كنتوقعوا غير 50 درهم باش تقام الطبله، اصدقات مقيومه بشحال؟ ب 70 درهم. دونك 70 درهم ناقص 50 درهم جات لينا بلوس 20. دونك سي ان ايكار ديفافورابل، ما خدامش لا سوسيتي. هذا علاش هنا كيقول لك ان ايكار بوزيتيف. علاش ايكار بوزيتيف؟ حيت 70 ناقص 50 جات لنا بلوس 20. وديفافورابل ما خدامش لا سوسيتي. لوجيكمون هي بحال هكا بهاد ليكسبليكاسيون اللي عطيتكم راه لوجيكمون ما خدامش لينا. نشوفوا دابا لانفيرس، الا خرجنا ايكار نيجاتيف، يعني الا كان لو كوريير صغر من لو كو بريتابلي، هنا في هذه الحاله فافورابل. نعطيو ليكزومبل، كنتي كتقول لا طابله غتقام عليك ب 50 درهم، صدقات مقيومه علينا بشحال؟ ب 40 درهم. دونك 40 ناقص 50 جاب لينا موان 10 ناقص 10. دونك سي ان ايكار نيجاتيف فافورابل، خيره مزيانه لينا. علاش؟ لان حنا كنا كنتوقعوا 50 درهم وصدقنا 40 درهم، موان كو داكشي اللي كنا كنتوقعوا. دونك نقدروا ريزوميو هادشي في هاد لو طابلو. دونك عندنا لا سيتياسيون ريال كما كتلاحظوا، كونتيتي ريال، فوالا كونتيتي ريال، و لو بري ريال. دونك سي كوا لو كو ريال؟ كما قلنا قبيله لو كو ريال راه هو الكونتيتي ريال فوا لو بري ريال، يعني هذا فوا هذا. لا سيتياسيون بري ايطابلي هي الكونتيتي بري ايطابلي فوا لو بري بري ايطابلي. دونك هذا فوا هذا شنو كيعطينا؟ لو كو بري ايطابلي. دونك كونتيتي بري ايطابلي فوا لو بري بري ايطابلي. دونك سي كوا ان ايكار جلوبال؟ l'écart global هو لو كو ريال ناقص لو كو بريتابلي كيف ما ديجا شفنا هنايا، كو ريال ناقص كو بريتابلي. وشنو هو لو كو ريال؟ كو ريال هو الكونتيتي ريال فوا البري ريال كما كتلاحظوا هايا، ناقص الكونتيتي بريتابلي فوا لو بري بري ايطابلي. وهذه شنو كتعني؟ هذه الفارياسيون دو كونتيتي، يعني شحال غيلمون كنتي كتقول، يعني شحال غيلمون تحقق في الكونتيتي مع شحال كنتي كتقول. دونك هذا ناقص هذا كيعطينا الفارياسيون دو كونتيتي، والبري ريال ناقص لو بري بريتابلي كيعطينا الفارياسيون ديال البري. هاهي. دونك دابري هاد لي دو فورمول تبعوا دابا معايا مزيان هنايا بين هادي وهادي. دونك كما كتلاحظوا الا جينا نحسبوا هنا كما عطاكم البروف لو بري ريال، شنو كيساوي البري ريال في هاد لا فورمول؟ الا جبنا هادي لهاد الطرف غادي يولي لنا البري ريال كيساوي الفارياسيون بري كما كتلاحظوا بلس اش لو بري بري ايطابلي، يعني هادي جبنا لهاد الجهه. دونك هنا كنخرجوا وكنقولوا بلي لو بري ريال كيساوي الفارياسيون بري بلس بري بري ايطابلي. تري بيان. هادي عاوتاني فين غادي نجيبوها من هنايا. لاحظوا معايا علاش كنقلبوا على الكونتيتي بري ايطابلي. دونك شنو كتساوي الكونتيتي بري ايطابلي؟ كونتيتي بري ايطابلي كتساوي الكونتيتي ريال، ها هي كونتيتي ريال موان اش الفارياسيون دو كونتيتي. دونك بحال مثلا دابا هادي جيبها لهاد الطرف، دونك غتبدل لها الاشاره ديالها، وهادي جيبها لهاد الطرف. دونك اش غتولي لنا كونتيتي بري ايطابلي؟ شنو غتساوي؟ هي الكونتيتي ريال اش هادي اللي جات لهاد الجهه غتولي موان فارياسيون دو كونتيتي. دونك هنا خرجنا باللي لو بري ريال ها شنو كيساوي، والكونتيتي ريال ها شنو كتساوي، غير من هاد جوج ديال لي فورمول. دونك هنا دابا هاد لو بري ريال هاد لا فورمول هادي اللي كاينه اللي كيساويها شدها وعوضها هنايا. دونك كيما كتلاحظوا ايكار جلوبال شنو كيساوي؟ هو الكونتيتي ريال، ها هي كونتيتي ريال ما تبدلاتش فوا لو بري ريال. وشنو هو لو بري ريال؟ هو هادشي اللي عندنا هنايا، دونك ها هو عوضناه موان
moins le prix préétabli. ما تبدلش le prix préétabli. ما تبدلش شنو عوضنا الكونتيتي préétabli. ها هي الكونتيتي préétabli. شنو كتساوي كونتيتي ريال moins variation كونتيتي. ها هي جبناها لهاد الجهة عوضناها. دونك إلا ديفلوبيتيو هاد لا فورمول غتوجدوا هادي. داكوغ. دونك حاولوا نتوما دابا في الدار عندكم حاولوا ما كنخدموا دابا هادي يعني دير النشر ومن بعد غيبانوا لك واحد دو زيليمون غادي يختزلوا مع بعضياتهم. دونك هنا شنو كنخرجوا كنقولوا باللي ليكار جلوبال كيساوي الكونتيتي ريال فوا الفارياسيون بري بليس لو بري بري ايتابلي فوا الفارياسيون كونتيتي. دونك دابا هادي هي اللي سميناها écart sur prix. هاهي écart sur prix. toujours l'écart sur prix lié l'activité réelle. وقت ما سمعتي l'écart sur prix راه هو الفارياسيون بري مضروبه في الكونتيتي ريال. الا قال لك البروف حسبها. وهنا هذه الفارياسيون دو كونتيتي فوا البري بري ايتابلي. الفارياسيون دو كونتيتي هو اللي سميناه écart sur كونتيتي. الفارياسيون دو كونتيتي فوا البري بري ايتابلي. هذاك الشيء علاش دابا البروف في ليكزامان راه كيبقى يسولكم على هادشي كيقول لك كالكولي écart sur prix وكيقول لك كالكولي écart sur كونتيتي وانت كتخدم هاد العلاقات. دونك l'écart global se compose كما قلنا دابا l'écart global شنو ولا فيه un écart sur prix exprimé au niveau des quantités réelles. Un écart sur prix, la variation de prix H exprimée en quantité réelle. Ou d'un écart sur quantité valorisé au prix préétabli. L'écart sur quantité valorisé le prix préétabli. Donc, une autre analyse de l'écart global nous donne une décomposition en trois sous-écarts. عاوتاني نقدروا نشدوا هذا l'écart global. هنا دابا درنا la décomposition en deux sous-écarts. هنا درنا لا ديكومبوزيسيون اون 3 سو زيكار. كما كتلاحظوا هنايا شوف هاد ليكار سور كونتيتي راه ما تبدلش بقى هو ها هو ليكار سور كونتيتي شفتوه هذا هو الفارياسيون دو كونتيتي فوا البري بري ايتابل ما تبدلش كيبقى هو لو ميم. عرفتي دابا شنو تبدل شدينا ليكار سور بري وحنا نقسموه. علاش قسمناه الفارياسيون هنا كان l'écart sur prix كيساوي الفارياسيون بري فوا الكونتيتي ريال. هنا ولا الفارياسيون بري فوا الكونتيتي هاد المره بري ايطابلي. دونك دابا هذا هو اللي غيتسمى écart sur prix. هذا غيبقى écart sur quantité زدنا واحد ان اوتر écart سميناه écart sur écart. ولا كيقول لك البروف ليكزامان كالكولي l'écart résiduel. شنو هو l'écart résiduel؟ هو الفارياسيون دو كونتيتي فوا الفارياسيون بري. سي بون. Très bien. Donc نبداو اول حاجه بابليكاسيون اللي دار لكم بروف في لونفي في كور ماجسترال. دونك نبداو اول حاجه بلا ماتيير بروميير نساليوها وغادي ندوزو لاش لا مان دوفر. Donc analyse de l'écart sur matière. Application. Le niveau de production normal d'une entreprise est de 1300 unités pour un produit P. La fiche du coût standard prévoit pour chaque unité de P 1,1 kg de matière première ب 10 دراهم الكيلوغرام. La fabrication de produits a exigé 1200 kg de matière première ب 12 درهم الكيلو pour une production de 1000 unités. اللي يخليكم هنا من بعد فاش غنبقاو نخدموا تمارين بزاف ولي زيكزامان ديما حاولوا ما امكن انكم تفرقوا بين لا سيتياسيون نورمال و لا سيتياسيون ريال. شنو الشركه موالفه كدير كما كتلاحظوا هنايا لو نيفو دو برودكسيون نورمال ديال اونتربريز اي 2300 يونيتي. نورمالمون هاد الشركه موالفه كتصاوب 1300 يونيتي. دونك لا فيش ديكو ستاندار بريفوا اشنو كنا كنتوقعوا بور فابريكي واحد لونيتي بي غنخسروا عليها 1.1 كيلوغرام دو ماتيير بروميير. هذا غير التوقع ديالنا بشحال ب 10 دراهم الكيلو. دونك هنا لا سيتياسيون بري ايطابلي. شوفوا معايا مزيان لا فابريكاسيون دو برودوي ا اكزيجي كلفاتنا. دونك شنو هذه لا سيتياسيون ريال. لا فابريكاسيون دو برودوي ا اكزيجي شحال غيرمون خسرنا 1200 كيلو دو ماتيير بروميير وشحال باش خسرناها ب 12 درهم الكيلو بور اون برودكسيون ديال 1000 يونيتي. دونك هنا غتولوا كتميزوا الله يخليكم شنو كتعني هاد 1000 يونيتي. هاد 1000 يونيتي هي لا برودكسيون ريال يعني ريالمون حنا صاوبنا 1000 طبله. وشحال كلفاتنا هذيك 1000 طبله؟ كلفاتنا 1200 كيلو في لا ماتيير بروميير ريالمون وكل كيلو ديال لا ماتيير بروميير كلفنا 12 درهم الكيلو. هنا شوفوا في لي زيكزامان ديما لا سيتياسيون ريال غتلقاها
علاش؟ لان غيرمون داكشي اللي تحقق انت ما غاديش تقدر انك تجيبها من عندك ولا شي حاجه، داكشي اللي تحقق غير كيعطي لك البروف. داكوغ، غيبقى عندكم واحد المشكل حتى نوصلوا لي زيكزامان باش ما نخربقكم دابا، غيبقى عندكم ديما واحد المشكل ديال ديك لاكتيفيتي بريتابل كيخصك كيفاش تعرف تخرجها. دونك هنا لا كيسيون اللي طرح كالكولي ليكار جلوبال سور ماتيير بروميير، غتجي تاناليزي ليكار اون دو سوز ايكار وغتجي تاناليزي ليكار اون 3 سوز ايكار ومن بعد بريزونتي في الجرافيك. نتوما دابا وليتو كتخدموا كي سي ام دونك الجرافيك راه ما كاينش، يكفي انك تحسب البروف ايكار جلوبال اون دو سوز ايكار اون 3 سوز ايكار. ما عليناش، حاولوا من بعد بقاو تخدموا بهذا الطابلو حيت غينفعكم. هذا الطابلو هذا كيعطي لا سيتياسيون جينيرال على هذا الشيء كامل. دونك اليمون كونتيتي بري لوكو لا سيتياسيون ريال réellement إلا رجعنا للتمرين لا فابريكاسيون دو برودوي اكزيجي كلفتنا 1200 كيلو. ها هي 1200 كيلو حطيناها بشحال الكيلو؟ 12 درهم الكيلو. لو بري ريال هو شحال؟ هو 12 درهم. داكوغ، يعني 1200 مضروبه في 12 شحال جابت لينا؟ جابت لينا 14400. شنو هو دابا هذا؟ هذا هو لوكو ريال، هذا هو لوكو ريال. داكوغ، لاحظوا معايا حنا شنو كنا كنتوقعوا؟ كنا كنتوقعوا غنخسروا 1.1 كيلوغرام. هادي هما لي بريفيزيون بور فابريكي واحد لونيتي، اون سول اونيتي. كنا كنقولوا باللي باش نصاوب الطبله غنخسروا 1.1 كيلوغرام. دابا هنا كيطرح لا كيستيون، شحال كنت كنتوقع غنخسر من كيلو؟ شحال كنت كنتوقع غنخسر من كيلو؟ هو كنت كنقول 1.1 كيلوغرام بور فابريكي اون سول بياس، مع غيالمون شحال تنتج. غيالمون شحال تنتج هي لا برودكسيون ريال. هاهي داكشي اش غادي نرجعوا دابا لديك المعلومه اللي كنا ديك الساعه درنا هنايا. هاهي à la comparaison entre les coûts réels de la production réalisée واللي كنا كنحسبوا الفوق. كنت كنقول 1200 كيلو مع 12 درهم et le coût préétabli de cette même production réelle, de cette même production réelle. كنتي كتوقع غتخسر 1.1 كيلوغرام باش تصاوب بياسه. دونك شحال التوقع ديالنا؟ 1.1 كيلوغرام البياسه، يعني قول لي شحال غيالمون صاوبت ونقول لك شحال كنت كنتوقع. يعني 1.1 مضروبه في 1000 غتجيب لينا غتجيب لنا كونتيتي بريطابلي. ديما الله يخليكم في لي زيكزامان حاول ما امكن الا عطاك البروف بلونيتي هنايا، عطاك بلونيتي فوا لا برودكسيون ريال. كتبوها هنايا لا برودكسيون ريال، لا برودكسيون ريال. راه حط لكم بروف جوج المرات هنايا، ها هما هاي شتيها. هاي لو كو بريطابلي هي الكونتيتي بريطابلي مضروبه في البري بريطابلي بين قوسين بارابور ا لا برودكسيون ريال، بارابور ا لا برودكسيون ريال. دونك هنا اللي درنا 1.1 مضروبه في 1000 غتعطينا 1100 في الكونتيتي بريطابلي مضروبه في 10 دراهم. هو هو البري بريطابلي كيفاش قال لنا قبيله بريفوا. كنا كنتوقعوا غنخسروا 1.1 كيلوغرام على شاك برودوي دو ماتيير بروميير ب 10 دراهم الكيلو اللي هو لو بري بريطابلي. دونك هذا فوا هذا جابت لنا 11000 هنا ماشي 1100 هنا 11000. تري بيان. دونك من هنا عاوتاني غادي نديرو ليكار جلوبال. شنو كيساوي ليكار جلوبال؟ هو هو لو كو ريال ناقص لو كو بريطابلي. هذه راه 11000 زيدو زيرو هنايا. دونك 14400 ناقص 11000 جاب لينا شحال؟ 3400. دابا هذا هو ليكار جلوبال. دونك البروف لا كيسيون الاول اللي سولنا عليه كالكولي ليكار جلوبال. ليكار جلوبال كيساوي لو كو ريال ناقص كو بريطابلي، هو هذا كو ريال ناقص كو بريطابلي جابت لينا 3400. دونك بما انه خرجنا بلوس دونك دي فافوغاب ما خدامش لينا. علاش؟ لان كنا كنتوقعوا نخسروا غير 11000 وصدقنا خسرنا 14400. هنا دابا غيطرح لا كيسيون الثاني اناليزي سيت ايكار اون دو سو زيكار. دونك عندكم ديجا ليكواسيون. الا بغيتي تاناليزي اون دو سو زيكار عندك ايكار اش سور بري وعندك ليكار سور كونتيتي. هذا هو اون دو سو زيكار. كتجي كتطبق قاعده مباشره. دونك ليكار جلوبال كيساوي ايكار سور بري بلس ايكار سور كونتيتي. شنو هو ليكار سور بري؟ هو الفارياسيون بري مضروبه في الكونتيتي بري ايتابلي. وشنو هو الايكار سور كونتيتي؟ هو الفارياسيون كونتيتي مضروبه في البري بري ايتابلي. دونك هنا الكونتيتي ريال، ها هي الكونتيتي ريال هي 1200. دونك الا شديتي 1200 فاش غتضربها في الفارياسيون بري. شنو هي الفارياسيون بري؟ 12 ناقص 10 هي جوج. هذه هي الفارياسيون بري. دونك 1200 مضروبه في 12 مضروب 1200 مضروبه في جوج شحال جابت لينا؟ جابت لنا 2400. ها هي 2400 ديال اش؟ ديال ليكار سور بري.
بغيتي دابا تحسب ليكار سور كونتيتي. شنو هو ليكار سور كونتيتي؟ هو البري ايطابلي. فين هو البري ايطابلي؟ هو 10 بري ايطابلي مضروبه في الفارياسيون كونتيتي. فين هي فارياسيون كونتيتي؟ هي كونتيتي غير ناقص كونتيتي بري ايطابلي هي 100. دونك 10 مضروبه في 100 هي شحال؟ هي 1000. ها هي اش ليكار سور كونتيتي. وكتجمعهم 2400 زائد 1000 شحال جابت لينا؟ 3400. راك عطينا لو ميم ايكار. علاش؟ لان حنا شنو قلنا دابا؟ راه درنا ليه غير لا ديكومبوزيسيون، غير قسمناه. حيت ديك الساعه انت كنتي كتقول لي انا راني خاسر تزادت عليا 3400. دونك انا كنجي كنقول لك ودي ديك 3400 اللي كتقول لي انت مزيوده عليك فوق الحساب، قول لي ديالاش، شوف لي من جهه البري وشوف لي من جهه الكونتيتي. دابا عاوتاني شنو بغينا اناليزيو؟ بغينا اناليزيو هاد l'écart en 3 sous-écarts. Donc en 3 sous-écarts. En 3 sous-écarts ها هي ليكواسيون كاينه عندكم. غير كيما ديجا قلت لكم خلي هذا كونتيتي هو هذا راه ما كيتبدلش. دونك الا مشيتي دابا تحسب هنا شنو هو en 3 sous-écarts؟ écart global كيساوي écart sur prix زائد écart sur quantité زائد écart résiduel. كيما كتلاحظوا راه l'écart sur quantité راه ما كيتبدلش. ديك 1000 اللي كنا كنقولوا قبيله 100 مضروب في 10 كتبقى ديما الفارياسيون دو كونتيتي مضروب في البري بري ايطابلي. هذا هو اللي كيتبدل. قبيله كنا كنديروا فارياسيون بري مضروبه في كونتيتي ريال، دابا الفارياسيون بري مضروبه في الكونتيتي بري ايطابلي يقلبوا. دونك غتحسبها عاوتاني انت من عندك. شوف الفارياسيون بري راه هو 2 فوا الكونتيتي بري ايطابلي اللي هو اش 1100. دونك جوج مضروب في 1100 غادي يعطينا اش ايكار سور بري. هذا راه ما تبدلش غيبقى 1000. والفارياس وشنو هو ايكار ريزيديال؟ هو الفارياسيون دو كونتيتي مضروبه في الفارياسيون دو بري. الفارياسيون دو كونتيتي 2 مضروبه في الفارياسيون بري 100. دونك جوج مضروب في 100 هي شحال؟ هي 200. دونك كيما كتلاحظوا الا عاودتوا الحساب غتلقاو 3400. هذه راه بقات 1000 مريقله. هذه اللي حسبتيها هنايا غتلقى غتلقاو 2200. جوج مضروبه في 1100 غتلقاو 2200. دونك 2200 زائد 200 هي شحال؟ هي 2400. راه غير هاد 2400 هذه شنو وقع ليها؟ تقسمات ولات 2200 écart sur prix ولات 200 écart résiduel و توجور راه لو ميم écart اللي هو 3400. تري بيان. دونك فوالا هنا الكراف راه كيشرح لكم بروف باش تقدروا انكم تعرفوا يعني هادوك لي دوني تحطوهم. البري بري طابلي 10 البري غي 12 درهم. دونك شنو كتساوي هذه المساحه هذه؟ هو ايكار سور بري هو هذا الضلع فوا هذا الضلع. دونك الا درتي الكونتيتي ريال مضروبه في الفارياسيون بري راه غتعطيك ايكار سور بري. وشنا هي هاد المساحه هذه؟ هي ايكار سور كونتيتي. شنو هو ايكار سور كونتيتي؟ هو البري ايطابلي مضروبه فاش؟ في الفارياسيون ديال الكونتيتي. بنفس الطريقه تقدروا تاناليزيو حتى في الكراف. دونك هو ما كيحطوش لكم في ليكزامان. دونك اللي بغى يخدموا راه غادي يضرب عليه طلع. دونك ندوزو دابا لاش الاناليز دو ليكار سور مان دوفر ديريكت. دونك بنفس لا فاصون بنفس الطريقه كيف ما كتاناليزي لا ماتير بروميير بنفس القواعد ما غيتبدل عليك حتى شي حاجه. اناليزي لي الله يخليك لا مان دوفر ديريكت. داكوغ. Donc, نبداو application. Dans un atelier, la production journalière considérée comme normale est de 12 pièces. هما موالفين كيصاوبوا 12 pièces 12 طبلة. La fiche de coût standard prévoit pour chaque pièce 6 heures de travail ب 6 دراهم لاش للساعة. حنا كنا كنتوقعوا باللي كل بياسة غتكلفنا 6 سوايع بشحال؟ ب 6 دراهم للساعة. هذا sont des prévisions. En réalité, voilà le courriel. En réalité, dans cet atelier, la fabrication a été de des pièces. يعني شنو هي هذه؟ هي لا برودكسيون ريال. ديما عودوا قلبوا عليها في الاكزامان. لا برودكسيون ريال شحال من بياسه صاوبت؟ ولا برودكسيون ريال كتمشي بلي بياس ولا لي زارتيكل اللي هما فابريكي. دونك صاوبنا 10 البياسات اكزيجي 80 ساعه دو ترافاي بيي ب 5 دراهم فاصل 4. دونك شنو هي دابا 80 ساعه؟ هي لا كونتيتي ريال. غير دابا هنا لا مان دوفر كنوليو كناناليزيو بالسوايع وفي لا ماتيير بروميير كنا كناناليزيو بالكيلوغرام بحال اما دابا حتى هذا كتعتبر كونتيتي ريال. دونك لا كونتيتي ريالمون كلفتنا 80 ساعه بشحال؟ ب 5 دراهم فاصل 4 للساعه. دونك غنجي نحط في لا سيتياسيون ريال غنحط 80 اللي هي الكونتيتي اللي هما بلوطو كيما كتلاحظوا بالسوايع. في لوطو اورير هو لو بري يونيتير مضروبه في 5.4. دونك 80 مضروبه في 5.4 كتعطينا 432. وكيف ديجا قلت لكم il faut faire attention
بالنسبه لا سيتياسيون غير راه كتعطى لك لا سيتياسيون غير ما عنديش تجيبها انت من عندك غير مو شحال هاد الناس هادو صاوبوا ولا شحال خسروا. تري بيان اجي دابا نشوفوا هنايا قال لنا البروف كو لا فيش دي كو ستوندار بري فوا بور شاك بياس. دابا كل بياسه كتكلفنا شحال؟ كنا كنتوقعوا كتكلفنا 6 سوايع. دونك غادي نشد 6 سوايع وغادي نضرب بشحال من بياسه غيرمون تصاوبات. كيف ما ديجا قلنا لا سيتياسيون بريفيزيونيل doit être adaptée لاش لا برودكسيون ريال. يعني كنت كنتوقع 6 سوايع لشاك بياسه، مع شحال من بياسه صوبتي 6 مضروب في 10 60 ساعه. دونك هي كنت كنتوقع بشحال كيف ما ديجا قلنا ب 6 دراهم. دونك بنفس الطريقه 80 ناقص 60 غيعطينا الفارياسيون. هذا سي با ليكار، هذا الفارياسيون داكور. دونك هذا هو اللي كيعطينا ليكار. دونك هنا الفارياسيون الكونتيتي، الفارياسيون بري كما كتلاحظوا دابا هنا راه مزيان لنا لو بري. كنا كنتوقعوا غادي نعطيو 6 دراهم للخدامه، صدقنا عطيناهم غير 5 دراهم فاصل 4. دونك مزيانه كما كتلاحظوا راه ملي كيخرج لك الموا راه مزيانه. ملي كيخرج لك البلوس لا، كنتي كتوقع 60 ساعه صدقتي في 80 ساعه ديال الخدمه اللي خسرتي. دونك ما عليناش غنديرو 80 مضروب في 5.4 غتعطينا 432، 60 مضروبه في 6 غتعطينا 360. لا ديفيرونس بين لو كو ريال مع لو كو بريتابلي غتعطينا 72. دونك بلوس سي ان ايكار اللي هو ديفافورابل. دونك نجيو عاوتاني بنفس الطريقه اناليزيو هاد لي دو هاد ليكار جلوبال اون دو سوز ايكار. ايكار سور كونتيتي شنو قلنا؟ هو الفارياسيون دو كونتيتي مضروبه في البري ايتابلي. غتمشي تشوف الفارياسيون دو كونتيتي هي 20 مضروبه في البري ايتابلي. شنو هو البري ايتابلي؟ هو 6. دونك 20 مضروب في 6 شحال جابنا 120. دونك سي ان ايكار ديفافورابل. من ناحيه الكونتيتي ما خدامش لينا. علاش؟ لان كما كتلاحظوا كنا كنقولوا 60 ساعه اللي غادي نخسروا، صدقنا خسرنا 80 ساعه. دونك ما خداماش. كونتر ليكار سور بري. اشنو هو ليكار سور بري؟ هو الفارياسيون بري. فوالا الفارياسيون بري هي ناقص 6 ناقص 0.6 مضروبه فاش في الكونتيتي ريال. شنو هي الكونتيتي ريال؟ هي 80. دونك ناقص 0.6 مضروب في 80 جات لينا ناقص 48 درهم. فافورابل مزيانه لينا. علاش؟ لان حنا راه كما كتلاحظوا راه نقصنا شويه درهمات. كنا كنقولوا غنعطيهم 6 دراهم، صدقنا عطيناهم غير 5 دراهم فاصل 4. دونك هذا سي ان ايكار فافورابل. وهنا ردوا البال عاوتاني في لي زيكزامان الفو فيغ اتونسيون. راه عرفتي شنو كيدير لكم بروف؟ كيجي كيقول لك اودي راه ناقص 48 وكيكتب لك بين قوسين ديفافورابل، وانت مع ديك الزربه وهكا كتبان لك انت ناقص 48 كتكوشي عليها. سي فغي كون خرجت لك ناقص 48 في ليكار سور بري، ولكن راه سي با ليكار اللي هو ديفافورابل، راه سي تا ليكار فافورابل. دونك ما تكوشيش على لا ريبونس. مع ديك الزربه الله يخليكم شير ايتيديون ما تزربوش سيرتو باش انكم تكوشيو لا بون ريبونس. دونك الا جيتي دابا تفيريفي 120 كما كنقولوا فيريفيكاسيون ايكار جلوبال. شنو هو ايكار جلوبال؟ هو ليكار سور quantité plus l'écart sur prix. Donc 120 plus moins 48 شحال تجيب لنا 72. وراه لو ميم ايكار. بنفس الطريقه دابا شنو غادي ناناليزيو؟ اناليز اون 3 سوز ايكار. ايكار سور كونتيتي كما قلنا ايكار سور كونتيتي ما كيتبدلش، حطوا واو 120 هي 120. غتبقى لنا غير هذاك ليكار سور بري اللي كنا كنحسبوا قبيله. اشنو غادي نديرو دابا؟ غنديرو الفارياسيون بري مي هاد المره في الكونتيتي بريتابلي كتقلبهم. هاهي الفارياسيون بري في الكونتيتي بريتابلي. وليكار ريزيديال راه باين وسهل تعقل عليه، هو الفارياسيون دو كونتيتي في الفارياسيون بري ناقص 0.6 فارياسيون البري مضروبه في الفارياسيون كونتيتي مضروبه في 20. وليكار سور بري هو الفارياسيون بري مضروبه في الكونتيتي بري ايتابلي. الفارياسيون بري مضروبه في الكونتيتي بري ايتابلي مضروبه في 80. دونك كما كتلاحظوا ناقص 0.6 مضروبه فاش في الكونتيتي بريتابلي باردون في الكونتيتي بريتابلي اللي هي 60 ناقص 0.6 مضروب في 60 كتعطينا ناقص 30. عاوتاني تعاود نفس الكالكول كما كتلاحظوا كيف ما ديجا قلت لكم قبيله راه غير هاد ليكار سور بري هو اللي كيتقسم كيولي بحال دابا هنا ناقص 36 غنسميوه ايكار سور بري وناقص 12 غنسميوه ايكار سور ايكار ولا ايكار ريزيديال. الا عاودنا الحساب غنلقاو 72. هنا ردوا البال الله يخليكم في ليكزامان. دابا البروف كيجي كيقول لك كالكولي ليكار سور بري. دونك ملي كتسمع هذا السؤال ديال كالكولي ليكار سور بري غيكتب لك بين قوسين واش اون دو سوز ايكار ولا اون 3 سوز ايكار. علاش؟ لان كاين فرق بيناتهم. ها هو ليكار ها هو ايكار سور بري اون دو سوز ايكار كيخرج لك ناقص 140، ولكن الا بغيتي تحسب ايكار سور بري اون 3 سوز ايكار كيخرج لك ناقص 36. اما الا قال لك كالكولي ليكار سور كونتيتي ما عندكش مشكل. علاش؟ لان بحال اون دو سوز ايكار بحال اون 3 سوز ايكار ما عندكش مشكل. كلشي على خدم غير واحد فيهم وكلشي عليه ديريكت.
Donc on s'arrête à ce point. نحبس لكم هنا بما ندير لكم la partie numéro 2 concerne analyse de l'écart sur charge indirect. يعني هاد analyse des écarts غنفرقها لكم على جوج ديال لي فيديو. الفيديو الاول هو هذا كيهضر لينا على لا ماتيير بروميير، والفيديو الثاني على لي شارج لا ماتيير بروميير ولا مان دوف، والفيديو الثاني على لي شارج انديريكت. ميرسي بوكو، ما تنساوش تابوناو عندنا في لاشين باش يوصلكم اي جديد. ميرسي بوكو شيري.